طالع اللي اشوفه انت ما تشوفه. عيست وانا طالع ماني شايف شيء. انا اشوف الموجه، شوفها تبتسم لي وانا عارف كل اسرارها وخفاياها. يا ابو ابراهيم ورا السكوت غربة وفقد الولد ما هو سهل. يا ابو مساعد، انت تقصد ولدك ودراسته برا. ترى الولد من زمان يحب البحرية وبخاطره يدرس برا. انا عارف يا ابو ابراهيم، لكن انا عشت في هالبحر اشهر وسنين، وانا اكثر واحد عارف شو انك تفقد عزيز غالي. وهذا الولد يا ابو ابراهيم ولدي الوحيد، انا ما عندي غيره. صدقني ترى الفراق صعب. طيب حسين، شلون الانتخابات؟ والله شوف عينك، حالها حال الانتخابات اللي طافوا. حق منو بتعطي هالسنة؟ يعني بعطي حق منو؟ صاحبنا ما غيره، هذا اللي فايد الديرة. ما لقيت الا هذا. والله ما شوف شو مسوي بالديرة، طشر الديرة وقاعد رفع اسعار لنجات عيننا وراح. تبي اقول لك شيء؟ شنو؟ قرب شنو؟ يا حبيبي هذا عليه خوش على اكسترا. هذا والله العظيم ناس ما ادري شو تفكر. شاي يا محدري. السلام عليكم. السلام والله فيك جاي ما تبوزك شبرين. فيك مغلق مع ويك اليوم بعد. ابوي يا جماعه ابوي غالب عسى ما ايش فيه؟ ما راضي يخليني اكمل دراستي برا. لا هذا مستقبلي وطموحي. يا عمي انا الحمد لله ابوي وافق مرتاح. وانا بعد. وابراهيم هو ما غيره اللي يلعب ويانا. اما وافق ابوه وبيسافر ويانا. انا ما ادري ليش ابوي مصر انه يوقف طريقي. تدري ليش؟ لا انت ويك مو مال دراسه برا. صدق انك ما تستحلوي، يمكن في واحد قاعد وياك على الاقل حاتم مستقبلي ما اكتب ورا شاوي. خلصك انت تعال خلصك صاحبك. انا اقول ناس دوام ما اروح راكب والله اشتغل شاوي. يا اخوي لا تشيل هم، ترى خيره مثل ما يقولون. الوالد ما عنده الا انت، عشان كذي خايف عليك. ان شاء الله خير ان شاء الله خير. هذا ابوي رد شوف شنو يصير. هلا يبا امرني. شلون؟ صدقك؟ يعني ما عندك مانع؟ مشكور يبا مشكور. امان الله. بشر ابوي وافق اني ادرس برا ولا بالبحريه بعد. مبروك يا اخوي مبروك.
يبا كان ودي أكون معك بهاللحظة، سامحني. Young fool living like a old geezer. Release the cash, watch it fall slowly. Black Beatles, Black Beatles. Don't play with you monkeys, I'm hearing and seeing no evil. Biggest challenge is to call you my friend. That's why when you say that, I stay still like a mannequin. Man, I don't know you. Why are you constantly watching the kid up on all of your socials? Hated on me when I needed hands. Now I got greens, beans, potatoes, tomatoes, and lamb. Goddamn, goddamn. Still don't give me the attention. Tell all your people to listen. I'm on the water right now, but one day I'll be fishing. I'm making all the decisions. You say that you the boss, well I'm gon' give you the business. And I don't discriminate on any women. Go for Yoko Ono like I'm John Lennon. That girl was a real crowd pleaser. Small world, all her friends know me. Young fool living like a old geezer. Release the cash, watch it fall slowly.